ودعيت يا شهر رمضان ودعيت يا حبيب الصائمين ودعيت يا شرف القائمين ودعيت يا أنيس المتهجدين ودعيت يا نور المستوحشين ودعيت يا لذة المستغفرين ودعيت يا قدوة العارفين ودعيت يا عشق العاشقين ودعيت يا ودعيت يا مهجة الداعي ودعيت يا عظيم المصلحين ودعيت يا ولي المتشهدين ودعيت يا ليالي القدر ودعيت يا ملائكة الله الطائعين ودعيت يا شهر الله الأكبر ودعيت يا شهر الخير الأزهار ودعيت وداعا لك ولساعاتك ونهارك ولياليك اللهم اجعلنا فيه من المرحومين ولا تجعلنا فيه من المحرومين اللهم إن لم ترفع فيه عنا بلاؤك ووباؤك فلا تشمت بنا يا ربنا الأعداء وتقبل منا صيامه وقيامه واحشرنا فيه مع الأولياء والصديقين إنك ولي المؤمنين والمؤمنات.